السلام عليكم الخاوة، أزول فلاون، ان شاء الله تكونوا قاع بخير، صحة فطوركم. الخاوة، كنت نشوف هاد الفيديو تاع خونا رشيد تيبرلي. في هاد الفيديو الخاوة كان ينوطي في مقنن تاع تيبرلي، ينوطي فيه وكدايا. فيديو شباب، عجبني بزاف الفيديو هذا، parce que علاش؟ شغل تسمع اسماوات تاع نوطات جدد، راك شايف. دخلوا سمعوها منا. ومن بعد جاتني واحد l'idée في راسي نهضر عليها. هي ماشي هي، كل حال انا هضرت عليها برك، وشنو يعني باش تفهموا مليح، خاطر كاين واحد الحاجة انا ما كنتش فاهمها، هادي تاع classement. هادي تاع classement، وشنو هو المقصود classer chant؟ راني نشرب في لاتاي خاوتي، اسمحوا لي. واش حب يقول هادي تاع classement تاع chant؟ هي لهنا خونا رشيد ليكوش قالنا، اسمحوا لي برك دقيقة. الله حسنا، تشوف نوريكم هنا واش حكى خونا رشيد. normalement هنايا. نبداو الخدمة من الأول. تي بابا تي بابا باش بر واحد. هادو نوطات مشتركين في بزاف les noyaux. يدير ال passage بعدك فات فات تي تابلي ابلي ابلي كسي كسيك ديو ديو كر تي بابا تيبت. هاو ال chant كيفاش يتكلاصا. صح، هنايا قالك او ال chant كيفاش يتكلاصا، ما يتكلاصا على حساب واش راهو يقول المقنين والتسمية تاع النوطات. شو هذا واش راهو حاب يقصد خونا رشيد، وانا ما كنتش فاهم هكا انايا، mais معليش خلينا. انا على كل حال انا التسمية تاع les notes ما عندي حاجة. سما انا كي نسمع مقنين نفهم est-ce que فيه chant ولا ما فيهش، بلا ما تسمي لي نوطات وبلا ما يكونوا فيه هادوك زعما النوطات المعروفين، خاطر كل مقنين كيفاش. انا شغل ما نحكمش على مقنين لازم تكون فيه كلوش ولا لازم تكون فيه sortie كدا ولا sortie كدا، parce que المقانن فيهم بزاف les sorties وفيهم بزاف نوطات هكذايا. علاش راني نحكي نهضر هكذا؟ علاش راني نهضر على روحي هكذايا؟ انا باش برك نلحق لكم هذيك الفكره تاع يودي كل مقنين كيفاش، هاكشا كيفاش، ومن بعد تحب تكلاسي شنو تاع كاش مقنين كلاسيه، هاك شايف. هاي لك واش هو يدير دوكا خونا رشيد، هادي فكرة شابة. و دوكا راني فهمت رشيد علاش قصت قصة، قلت لي لو كان تحكم ال chant تاع المقنين ديالك كلاسيه. على هذاك المقنين اللي كان عندي او دوكا مات، كان فيه 8 les sorties من هنايا، قلت لي لو كان تحكمو وتكلاسيه. دوكا راني فهمت علاش، خاطر سبحان الله، خاطر راني فهمت واش حب يقول تكلاسي ال chant. انا ما كنتش داير في بالي بلي ديشيفريه برك، يعني ديشيفري واش فيه نوطات وخلاص، شغل هذا هو classement، راك شايف. ايه انا ما كنتش على بالي هكذا، انا كنت فاهم حاجه واحده اخرى. عباك بليك حتى لدوك حتى اليوم انا في رمضان، راك شايف. سما باش يعني باش تفهم بليك حتى اليوم، راك شايف، اليوم صح، اليوم باش فهمت بليك المقصود تاعك تاع نكلاسيو les chants. ايه خاطر ما كنتش على بالي بلي شغل تنوطيه برك وخلاص راك فريتها، شغل تكلاسي. ايه صح، ومن بعد كي تكلاسيه لازم واقيلا ما على باليش، مانيش sûr، بالك واقيلا شغل لازم تلقم به ويسمعوه بزاف الناس ويتفاهموا بالك عليه ولا ديما على باليش. راني نسقسي برك، ما على باليش. او هادي في فكرة شابة هادي الخاوة، هادي تاع تكلاسيو les chants مليحة مليحة هكايا مليحة، تسمى تنوطي، مليحة. انا على كل حال كيما قلت لكم انا ما عندي حاجة. انا شغل كيما عقلية شغل مازالني كيما بكري. انا نحب مقنين يغني وخلاص، راك شايف. بصح وشنو كاين عفسة، انا نفهم في الفن تاع المقنين. انا دوكا مقنين يقعد يعاود لي انا كي شغل كناري ولا ميلي، انا هذاك style هذاك ما نحبوش، وهذاك تلقاه بزاف. سمحوا لي الخاوة، انا نهضر على الحقيقة. تلقاوهم هاد المقانن هادو، تلقاهم هادوك الملقمين شغل مفورسين عليه، وتلقاه كثرتها هادوك اللي زايدين في الكاجا هكذا الخاوة. انا مانيش نقول لكم مقنن ماشي مليح ولا لا. لقم مليح يا خو، لقم مليح، خرج مقنينك، ما تخليهش غير هكاك في باطا ولا في الدار هكاك وتلقمو شغل تفورسي عليه، ما تخليه يسمع والو، parce que هكاك ماش يخرج مقنين، راح يخرج لك كيما الميلي، يخرج لك normal يغني هو مليح بلا sortie وفيه deux couloirs ولا trois couloirs، بصح حياتو قاع هو يغني فيهم، ما يبدعش. خاطر علاش؟ ماشي سامع، ما عندوش هو هذاك كيما نقولوا في الاساسي، هذاك ال chant الاساسي ما عندوش، سما ما يقدرش يبدع. لازم ليه يكون صغير يرفد النوطات، يرفد بزاف، شغل يشارجي كل عام يريبيتي ويبرودوي، هو هكا المقنن. هاي اللي كان علاش راني نهضر لكم باللي كان هاي كيفاش راني فاهم وها واش مانيش فاهم، انا باش نلحق لكم الفكرة. خاطر هكا لازم هكايا. انا دوكا حتى سبحان الله حتى اليوم باش فهمت واش حبيت تقصد رشيد. دوكا راني فهمت هكذايا. هادي فكرة مليحة هادي هكذايا شغل تنوطي، parce que علاش انا كيما دوكا راني سمعت نوطات ماشي مداري نسمعهم، الاسم تاعهم هذا ماشي مداري نسمعو منها، راك شايف. سما واحد يتعلم، يزيد يتعلم، راك شايف. وانا ماذا بيا نزيد نتعلم انايا، malgré tout ما عندي حاجة في الاسماوات، mais شنو هكا دوكا في يولي langage يولي يجي ساهل langage، راك شايف، يولي يجي ساهل langage، ساهل باش تقصر على المقنين، باش نحكو وش فيه وش ما فيهش، راكو فاهمين. هادي هي، قد ما تعلم مليح. واش حبيت نقول تاني هي ال sujet هذا علاش درت فيديو، ماشي غير على جال هادية، سما كاينة حاجة majeure في ال sujet هذايا اللي حبيت نهضر عليها، اللي هي المقنين هو بداتو يخدم ال chant، سمع بيقول يطلق لك نوطات جدد. المقنين ما يقدر يطلق لك نوطة انت ما jamais سمعتها في حياتك كاع، راك شايف، ما جديدة تاع كيما نقولوا زعما المقنين هذا تاع العام، راك شايف، يخدم لك نوطة jamais سمعتها. ومن بعد كاين واحد المربيين واش يقولوا، يقولوا راطاها، هي ماهوش راطيه، هو هكاك المقنين هو هكاك. ودير في بالك كي يخدم نوطة واش حب يقول، حب يقول يمد لها طابع spécial تاعو، شغل هو حب يغنيها هكاك، ماشي زعما راطاها ولا، راك شايف. كاش منها كل مقنين وكيفاش يخدم النوطات، ماشي كاع كيف كيف. هادي هي، من داك نوطة تسمعها رقيقة وكاين نوطة تسمعها خشينة يقول لك راطاها. انا تاني نقدر نقول لك تاعك اللي هو مراطيها ماشي تاعي، انا نعرفها رقيقة النوطة هادي، راك شايف. نولو شغل في الخلاف وتولي تصعب القصرة وشغل نولو ماشي هكذايا. هذا واحد يخلي المقنين يغني وخلاص، هي باين نوطة مراطية باينة، هذيك اللي كرازيها كي كرازي المقنين شغل راك شايف يكوبي هذيك صح. هنايا المقنين هدايا مازالو صغير، لازم تصبر عليه عامين 3 سنين 4 سنين. ولازم تسمعلو، لازم تخرجو يسمع زواوش، يولي كي نهار كي يولي يريبيتي مليح، وكي يكمل la répétition يخرج لك بنوطات مسقمين. هو هذا هو المقنين، عامل هكايا واسمو مقنين، يتمقنن، راك فاهم؟ هادي هي الخاوة. سما انا نعاود نزيد نوضح، المقنين يخدم الغنى، يخدم النوطات. سما حب يقول يقدر المقنين يغني لك نوطات اللي انت jamais سمعتهم في حياتك. هادي هي. اسمو مليح واحد يكلاسي، ونزيدو نسمو النوطات ورانا نتعلمو ونولو نقصرو ساهل. قال المقنين هدايا فيه نوطة فلان، اسمه secteur فلان par exemple، ولا رافد على secteur فلان، ملقم على secteur فلان، هاكشي كيفاش شغل تجي باينة. دوكا enfin دوكا les secteurs راهم باينين، les secteurs سما les شغل معروفين، هاك شايف؟ خاطر انا هادي تاع secteur انا ماشي مستعرف بها خاو، انا ما نكذبش عليكم، خاطر كل مقنين كيفاش خو، والمقنين يرفد تبدل له secteur يرفد، يجيب هو ال chant يدي ال chant، شايف؟ يدي ويجيب، المقنين عامل هكايا. هادي هي. ان شاء الله تكونوا فهمتوني، واللي عنده كاش سؤال ولا نزيدو نبروفونديو في هاد ال sujet نبروفونديو، ماشي مشكل. وانا على كل حال راني داير les vidéos، كيما قلت لكم، مليح واحد كل période واش يحكي فيها، سما نتبعو المقنين. par exemple دوكا انا في الربيع وقت ال couplage، مليح لو كان واحد يحكي على ال couplage وكدا، هاكشي كيفاش، يحكي على الفراخ كيفاش يربيهم، كيفاش يطلعهم. ومن بعد من للصيف ان شاء الله على شهرين 3 شهور، واحد كي يكون عنده فروخة وكدايا يحكي كيفاش نلقموهم وكدا، شايف؟ كل période ونحكو على حساب سما المقنين كيفاش هو عايش. هادي هي الخاوة، ان شاء الله نكون خفيف عليكم الخاوة. وخونا رشيد الله يوفق، بيكمل لك ان شاء الله، و bon courage خويا رشيد. تهلاو في رواحتكم، تهلاو في مقانكم، هاي بسلامة وصحة سحوركم.